هاي البنات، صباح الخير. ما تدوش على الصوت ديالي. يلا فايقه والله العظيم الا قلت لكم يلا فايقه يلا فايقه. المهم غزيولات كي جاتكم من بعد التبريمه تقولوا لي واه يا ناري. المهم قلت لكم كنقلب على الحنه البيضاء ناناني نانانا في الانستغرام. شكون اللي ما متبعنيش في الانستغرام؟ اش كتسنى يا اختي؟ اش كتستنى يا اختي؟ اش ما متبعنيش في الانستغرام؟ المهم اجيو الانستغرام باش تبقاو تعتقوني حتى نتوما تبارتيسيبيو في الوحالات ديالي في الوقت اللي كنحتاجكم. اليوم غادي يكون فيديو مختلف، ما عرفتش واش هذا اللي غادي نحط لكم اليوم ولا واحد اخر كنت صورته لكم وما كتبش نديرو البارح. المهم ديجا كومو يسابيل الا حطيتو اليوم اللي هي الثلاث ما ديتش سام السونتر والله الا كنخلص فابور شيطان عليا، ما علينا. المهم الا درت لكم اليوم اللي هو نهار الثلاث، شوفوا البنات راه كاين 25% ديال التخفيضات في السيت وغادي يتسالاو غدا ان شاء الله. الوغ نيزيتي با تبروفيتيو بمناسبه ديال الدخول المدرسي، باسكو الدخول المدرسي راه نهار الخميس وانا درت لكم حتى نهار الاربعاء صافي. سينو الا حطيتو نهار اخر راه داك الساعه نحيدها. راه بريت شويه، راه غير الصوت ديال الناس. شنو بغيت نقول لكم؟ اليوم غادي يكون نهار ديال التنظيم وغادي نكمل شي خدمه عندي تما نديها نوصلها، ومن بعد نرجع عندي الفريغو الغزيولات نوريها لكم. لا حشمه عادي مرون موسخ صافي يعني ما يسلكش كاع. وعندي شويه د الماء خاصني نحيدهم من الطريق وخاصني نورغانيزي الفريغو. تربيك حطيت لي غوجاليف دابا هنا ما تعرفوا شنو كاين هنا. هاد لي باك ديال الفرماج دابا مخلط. هنايا الربيع يكون ضاع 100% يكون ضاع دغيا كيضيف لي ساشي. هنايا كنجيب لي مراد بلا ما نقولها بجد كنجيب لي شي 3 كيلو د المركاز نسيتو هنايا ما درتوش في الكونجيلاتور. دابا هذا 5 يوم باغي غنلوحو مني نهبط لابوبيل وباش ما يزيق الخبار كاع ونجيبولو باسكو غادي يقول لي ضيعتي 3 كيلو د المركز. حتى واحد ما قالالو جيبو، كنشوف ندير له البلاصه في الكونجيلاتور ما عنديش البلاصه وعاد خليتو هنا كنقول اليوم غدا حتى نسيتو. فوالا المهم مرون الحال مرون بلا ما نهضروا على الجهه اللي فيها هاد الروينات هادو. خاصني نشوف شنو اللي خاصنا وشنو اللي ما خاصناش. فوالا المهم فريغو ديالي انا صغير البنات، ماشي عندي شي فريغو كبير على حسب ليسباس اللي عندي هنايا، على حسب هاد البلاصه اللي مبلوكيه لي هنا. ما نقدرش ندير فريغو كبير كتر، يعني عندي هاد البلاصه هادي ما نقدرش امبوسيبل يعني باش ندخل فريغو كبير. ايوا صافي الفوق واللي تحت انا كنتش فوق الفريغو عمرني درت هاد الفضيحه فوق الفريغو مي دابا ما عنديش لو شوا. ايوا صافي هذا مكان ونمشيو نوريكم شنو ندير. بالنسبه للناس هذه كلا حسن ما كلاش. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الوقت وفي نفس الوقت شنقول لكم في نفس الوقت يعني ما كوم يسابيل ما كتعرفيش ديري المنيو راسك باش توت لا سمان تاكلي من الدار ما عرفاش شنو ديري ولا غير كوم يسابيل نقولوا حنايا غير داك شويه ديال الماكله في الغداء ولا بعدا. المهم انا خديت هاد الدفاتر هادو غادي تشوفوهم في فيديو اخر، سواء هاد الفيديو سواء الفيديو الاخر شاركتهم معكم مي بور لانستو نوري لكم هكذا حيت ما عرفاش من فيديو اللي غنحط. الا وريتهم لكم دابا وفي الفيديو الاخر موريهم سا سي غير باسكو شريت بليزيور. فوالا كتجي هنايا نبداو حنا في المنيو د لا سمان. بروميير منيو كيحطوا لك هنايا البنات لي شنو خاصك تشري. ça veut dire tu vas éviter le gaspillage, tu vas t'acheter tout ce que tu as besoin pour dès la semaine. Et la semaine d'après tu dois aller faire les courses ديالك نورمال. ومنا كتنقي الفريغو ديالك. انا خاصني نقي باش نعمل بلاصه، خديت كيلكو بواط باش نديرهم في الفريغو. المهم هذا المنيو د لا سمان البنات كيوريو لك شنو الطيبين عندي ماردي ميركودي جودي اي فوندردي. الويكاند ما عطينكش ولكن انت كتختاري شنو ديري. المهم هذه بور لا سمان. فوالا غزيولات عندكم هنا بحال مثلا الويكاند تمشيوها ريستورون ولا تمشيو فيها لشي بلاصه كتعجبكم وتاكلوها لا بلا فهمتوا يعني بور فيغ بليزير. هانتوما لي ليغوم كيقولوا لك شنو تجيبي. المهم اللي بغات دير معايا هذا المنيو دير كابتور ديكرون ودير لي كورس وتكمل لي بلا. هانتوما شفتوا كيعطيك داكشي اللي غادي تحتاجي اكزاكتومون حتى في لي بواسون في لي فيوند. هاد السيمانه هادي غادي يكون فيها غير السومو والبولي و هنايا غادي يكون فيها الفيتا والبيض وداكشي. المهم فيه البروتين فيه كلشي. بلاكار دو باز موتارد ويل دوليف ايسي لي بوافر. المهم كيقولوا لك الا ما عندكش الموتارد يعني خاصك. وهادشي اللي كتجيبينه باكيه وقيله
راه كلها غادي تستعمليها، يعني كتيفيتي الكاسبياج. هانتوما لاندي غادي تكون فيه مثلا اون غون سالاد، ماردي اونطري ناناني اي بلا، ميركودي بافي دو سومو. هذا على حسابك انتي، سوا كتاكلو في الغدا سوا توا اي تو ماري تو رونتر لو سوار تو فال مونجي لو سوار كيف بغيتي. المهم انا غادي نديرو بالنسبه للغدا. لو سوار بنادم نمشيو شنو يعمل. ها هما لي زانغريديون. الله الطريقه ديال التحضير. هادي هي لي بوم دو تير بالبيض وديكشي، هادي ديك الفولوتي، وهذا داك البولي مع مايس وديكشي كله، وهذا البافي مع الخضره ياك. وهنا بريباراسيون، هادي كتبريباري كلشي كيجيك بحال هكذا داك الساعه ملي كتسالي كلشي. وهذا افير شاك سوار. ها هو هذا نيت ياك، هو نيت. مهم هانتوما المنيو انا غادي نوري لكم. وريت لكم هادي ديروا لا سكرين، نوريكم هادي ديروا لا سكرين باش تعرفوا شنو طيبوا الا بغيتو ديروه بو بروند دي زيدي. نوري لكم هذا حتى هو ديروا لو سكرين، وهذا حتى هو ديروا لو سكرين، وهذا كذلك، وحتى هذا. وهكذا تكونوا كملتوا السكرين ديالكم. هنا كيبينوا لكم ليماج صافي. بحال انا هاد لي سبيرج هادو ما كناكلوهمش، مي غادي نجيبهم الا طلبوهم. منها كاين هذاك واحد اخر كيقولوا لك زعما في ديمونش ولا في سامدي كتاخدي جوج سوايع وكتبريباري في ديك لي بلا ديال السيمانه كامله. اي سي فغي بزاف الناس اللي خداو هذا الكتاب قالوا لك سي فغي في 2 زور كيبريباريو. الناس اللي تقالين شويه هما اللي كيجيبوا فيه 3 د السوايع كيبريباريو للسيمانه كامله. راه سي ترو بيان البنات، كتربحي الوقت، كتربحي كتاكلي ماكله في الدار سيمانه كامله. شوفي ايسايي لقيتها سا مارش، راه سي تري بيان، سا فام سا مكونفيان. ولو غير الغدا وفي لو سوار بنادم يدير لا ميم شوز الا بقات ولا ما عرفتش انا. المهم تواسون فيغ. ايوا يا اختي باش نتورغانيزا شويه. وبالنسبه لواحد الكتاب اخر نتاع بوتي ديجوني كنستناه حتى يوصل باش هكذا ان شاء الله نبقى ندير دي بوتي ديجوني زوينين للصام. اون فيغ بقاو جوج هما لافاي اولا السيمانه، يكون مخير كاع الا كنا نوجدو بالسيمانه في 2 زور. ايوا صافي. ايوا يلا ما نقوش معكم بلا بلا باش الفيديو ما تجيش طويله البنات. المهم مراد كيهضر مع صاحبو، حنايا خارجين نمشيو نديرو لي كورس. نشوفكم من بعد. بيسو. غزيولات ناري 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 الصهاد. عرفتوا شكون اللي خرج عليا؟ ما تصوروش شحال صهاد. عرفتوا علاش؟ درت هذا الماسك هذا. واك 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 هذا الماسك. عرفتوا شحال سخون ولا؟ قلت للمراد دابا قبل ما ندخلو كارفور اول حاجه نديرها هي غادي نمشي يمشي يجيب الماسك من الفارماسي عاد ندخل، باسكو سي امبوسيبل سا سي بور ليفير بور الثلج سخون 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 كيعرق. ايوا المهم شنو كنت كنقول لكم البنات، كان مراد كيهضر مع صاحبو سي بور سا غادي نمشيو نتقدى داكشي اللي بغيت نتقداه. واللي كنت كنقول لكم في الدار وما كملتلوش الهضره هو ايديداتي، يعني بحال اللي كان نوحد اللون بواحد الماسك اللي كنت قلت لكم حمقتكم على واحد الحنه في الانستغرام ودرت لكم على الانستغرام وانا ننسى. المهم بالنسبه للكوليك جو بورت لا اجوردي سيدي لويزات بحال هكذا مع هاد حجيرات بحال هكذا كيسطي راه عندي في لو سيت، راه ستوك ديالو كاين وغيدوز لكم موان 25%. الوغ نيزيتي با بروفيتي عندكم جوسكا دوما ان شاء الله لو سوار اي سافا ساريتي لا بروموسيون. مي ابخي غيكون عاوتاني الجديد وديك التخربيقات راكم عارفين ديما مع حنان الجديد وهي لا بروموسيون غادي تسالى. ايوا صافي. المهم شنو بغيت نقول لكم، قلت لكم على التبريمه اللي درت للحمام ليلي انا وسام. تلاقيت واحد السيده البارح كنت خرجت شويه سام وتلاقيت واحد جوج سيدات الله يعمرها دار، وحده الجزائريه وحده مغربيه. وهذيك المغربيه عطاتني هاد الوصفه صحراويه، عطاتني هاد الوصفه نتاع التبريمه. انا التبريمه كنت نديرها بالحنه، كنت بغيت نديرها بالحنه البيضاء ونخلطها مع لا كريم دو كور وشنو اخر مازال بالمالورد وندير بها امبات ونيطاليها كتبيض بزاف وكتحيد اللون البرونزاج. الساعه ما لقيتش الحنه البيضاء، جبرت ديك الحنه نيوتر قلت هي اللي زوينه كاع، هي الحنه اللي كتدقيها في هذه الوصفه نتاع التبريمه. مي ما لقيتش وقلت هذيك شريتها 10 اورو اللهم نوتيليزيها صافي. المهم قالت لي ديري الورد الغوز اللي كناخذوه من المغرب اولا كاين كيتباع حتى هنايا في لي ماكازا د العرب. كتاخدي كطحني الشبه وكديري العكا الفاسي وكتزيدي معاه الحنه البلديه اللي مدقوقه على اليد وكتزيدي مع عصيره ديال الحامض وشويه د الماء باش تجمعي لاباط. كتايطاليها عليك وكتكون حميمره شويه بديك العكا الفاسي. المهم هذه هي التبريمه،
وكتزيدي معاها 3 القرنفلات باش تجي، حيت انا درتها حتى لسم باش ما يجهدش عليه. القرنفل حتى هو زوين وكيصفي وكيوحد. الوغ درتها وخرجت واعره الطبريمه. في الاول صحاب لي غادي يطبع مع يديا بقى فيهم شويه د الغوز، صحاب لي غادي يطبع ساعه كتبيض من داك الشيء، كتحيد لك اللون بيان سور ماشي من اول خطره ديريها، كتوحد لك اللون، كتحيد لك ديك اللون ديال البرونزاج، اولا كتحيد لك ديك البقعه ديال البرونزاج، يعني اليدين مسمرين على الوجه ابيض على لو كور، كتوحد لك اللون. ودابا يلاه درتها المره الاولى، طحنت الشبه وطحنتها مع الورد، داكشي اللي كان عندي درته والقرنفل. ودابا بقى لي منها شويه، واقيلا باقي ندير بها 2 خطرات. كندير معلقه كبيره مع داكشي الاخر مع الحنه معلقه كبيره، وخلط الخليط نتاع الشبه والورد والقرنفل مع داكشي. الصابون البلدي ما كتخلطيش معاه، الا بغيتي تخلطي معاه خلطيه. مي عجبتني الفكره اللي عطاتني البنت، قالت لي الصابون البلدي كتبعوا لها، يعني حتى كدير هاد الطبريمه كتنشف وكتحكها، من بعد عاد كدير الصابون البلدي باش كيحيد لك داكشي د العكا الفازي، باش ما كيطبعلكش في فراشك وداكشي. سي بيان هادشي اللي كاين الغزولات. ودابا خليونا نمشيو نتغداو ونوريكم داك الساعه التقديه اللي غادي ندير. انا خديت التصويره ديال ديك المنيو ديال لا سمان، جو في فواغ شنو اللي عندي وشنو اللي ما عنديش نجيبو، والباقي لي برومو ديكشي راه غادي ناخذوها باغ داكشي. ضروري اختي ضروري. حليوات اون توكا يلا داخله كاين دي برومو دو مالاد. شوفوا معايا بحال هاد فينيش هادو نتاع الماكينه د الماعن دايرين في كارفور 2 اشتي 2 اوفر، يعني كتاخدي 4 بالثمن هذا. سينو كاين ان بروموسيون لي زوين، هذا هو الماركه اللي كنستعملها البنات، زوين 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 زوين. هاد لا ماركه دي فراي فير ولا فراي ولا كل ولا فيها نص الثمن ديريكت. هذه زوينه 50% كتاخدي باكيه ديالك. اي سينو يا با مال دي برومو، يا با مال. ان توكا نيزيت با بروفيتي. ما لقيتش هنا لي زاسبيرج وما لقيتش لي بوتي بوان فري، الوغ خاصني نمشي للبيكار ناخذ لي بوتي بوان عندهم لي ميور اي كومون يسابيل، ولي زاسبيرج ناخذهم لو غران فري. مراد مشى يقلب لي على لا كريم ليكيد لي زونشوان، المهم خربيقات. واحد لا سالاد سميتها كريسيسون ولا ما عرفتهاش، سي لاكول خديت لاماش سا بلاص شبيله. دابا راني عند الحوات كناخذ لي بافي تومو. ايوا يلا الغزولات نشوفكم من بعد. ما غاديش نوجد معكم اليوم باسكو جو سي با سيغ واش نوجد اليوم، باسكو انا باقي ما لقيتش الفريغو من يخرج، يعني ماشي اليوم اللي غندير لي بلا، مي اليوم تقديت حيدتها عليا اي لي بلا جو في لي ميتر جو كخوا سوا اليوم سو سوار، حيت بديت الخدمه ديالي بقى لي غير لا بوست، سوا اليوم لو سوار اللي غادي ندير ديك البريباراسيون، سوا دوما. فاتيغي بنات. يلا راني في لاسانسور، تقديه من مورايا غندخلها بشويه بشويه، غنشوفكم في البيت. حلاوه حاجه من التقديه اللي ضروري نشاركها معكم دابا توت هي الاولى، ونمشي بحالي نديرها في الكونجيلاتور. عندكم هاد لي بوتي بوا هادو اولا الجلبانه هادي ديال بيكار، هادي ولو ما تشريو والو من بيكار سيروي عليها، والله الا مشيتي عليها جبت 2 خنيشات باش دي فوا ما كيكونش عندي لي فورس ديال بيكار، قلت هيدا نخليهم عندي. هادو دايرين كيد المغرب، حلوين يا سلام، يهبلوا فيهم كيلو بجوج بهم خلصت فيهم 5 اورو شي حاجه، يعني الوحده كدير 2 اورو شي حاجه. يلا غسيلات. المهم نمشي نحطهم ونجي لكم الاخرين. المهم حلاوه التقديه كامله درتها راهي هنا، نوريكم اللي كاين. ماشي كلشي نقدر نزرب لكم، نقدر على حساب. مشيت لو غران فري جبت الفروته ماشي زعما اللي منوصه فيه هذه الهنديه، يعني سلام. جبرتها ها هي، لقيت غير شويه ما لقيتش بزاف، كانوا سالاو مع العشيه، مي خديت هنا شي كيلو هكذاك وكيلو شي حاجه ما عرفتش، المهم فيه شويه. كنت بغيت ناخذ اكثر مي ما كانش. سينو انا الهنديه كتعجبني. سينو لقيت هاد لا مواتي باستيك، هو الوحيد اللي لقيت مواتي خديته، سينو اخرين كبار ماشي دي مواتي مكمولين. هاي هادي ندخلهم للفريغو دابا. الفريغو والله ما غسلتوها البنات، ما غسلتوش، المهم ما غاديش نوجد انا اليوم. البريباراسيون نديرها يمكن غدا، حتى الكزال اللي حدايا غادي يحل يمكن غدا. قال لا سيدي كتب تمايا واحد الميساج كوم كوا لو 1 سبتمبر هو اللي غيحل، يبا نستناه. عندكم هنايا هاد لي كوكونات هادو خديت 3، واحد ليلي واحد المراد واحد لسام، كل واحد بهذا ديالو. نورمالمون راه قالوا لك فين كاين هاد التيكيتا هادي الحمراء نتكيو تمايا لاباي وغادي نشربوا الماء، يعني تقبوها بشي منشار ولا ما عرفتش. ها هنا فين كاين راه كتحسي بيه رطب، وين اكزاكتومون غادي ندخلو فيه ديك لاباي، ندخلهم للثلاجه.
غيسخنوا. شنو هاد الماء؟ تقولي الصومون. وي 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 سي لو صومون. اوه ناري. شنو معاه؟ لي كومبوت والفرماج. اوغوزمون راه في لي باك. واو كان معايا في كارفور، هو اللي وصلته الاول. قلت له خذ معاك الحوت ديرو في الثلاجه، عاوتاني ديرو في الثلاجه، خلاه هنا، خلاه نيت مع لي باكي في الصاك، باسكو عطيته له يعني من هذا. المهم حتى من بعد نيطوايي. لا لا تماره كلشي غادي يترون والله. ميم الشيفو ما نقدرش نديرو دابا هنا حتى نجيب السباره. ما علينا. المهم نخلي هادو هكذا. شنو خديت هنا؟ هادوك لي جو دورانج اللي كنشرب انايا من غران فري كيكونوا بيرسي. خديت جوج ايترو. هنايا خديت الموطارد باسكو الموطارد ما كنتش عاقله بلي راه عندي، باسكو نحتاجو في ديك المنيو د لا سمان. حتى خديت المايس هكذايا نحتاجو. هاد الويل دو كوكو بغيتو غير لي ماسكو صافي. سينو الحمص الحريره. خديت البرقوق الاحمر، وخديت له التفاح كيعجبو الانسان كناخذوه. فوالا سويك نلوليها شنو فيه حيدو عليها. هنايا هذا من كارفور البنات، خديت فيه لافيتا، الفرماج اللي غادي نحتاج تو سكي فرماج نحطو ليه لافيتا. هنايا لا موسو شوكولا نتاع مراد ما كيهمش. لا كريم ليكيد نحتاجها ونورمالمون عندي. نشوف هي واش لا دات ما كنتش متاكده منها. نسبق بهذيك اللي قديمه اكثر. هادشي ديال مراد. وسام ديال كوتي داكشي هذا ديال سام نورمالمون الفلون كيعجب له انا وياه. اللوبيا جبت جوج باسكو نحتاجها في لي غوبا د لا سمان. بقى لي الدجاج ما قديتش نمشي نجيبو حتى الغدا نجيبو، حيت اليوم كاين لو جور دو مارشي غيكون عامل الحال. هذا ماشي لا ماش اللي محتاجه، ماشي لا ماش اللي محتاجه كوم سالاد، ولكن محتاجه هذاك اللي سميتو كروسوس ولا ما عرفتش، ما بقاتليش في عقلي، ما جبرتوش 100% ما كنعرفوش على داكشي، ما جبرتوش. فوالا هذا خديت له هادشي اللي قلت ليه. هادو جبرتهم تمايا. كاينين يوب، كاين سكو فو فولي، المهم كلشي كاين. دي ميني نديرهم له فواحد الباك غير ديال الكوتي ديالو. هادو دي فروماج، هادو دي باتوني دو فروماج غادي يعجبوا لهم الدراري. كنت كناخذهم له لسام شحال هادي الصراحه. تفكرتهم كيحيدوهم بحال تفخيد، فهمتوا؟ زوينين. هو نيت راه كيستناهم دي فروماج. هذا زوين زوين زوين. مون بريفيري هذا ديال الفاني، الله ديال الميرتي. خديت لي طوماط سوريز. ميم الا عندي هذوك كوكتيل ديال غران فري، مي قالوا دي طوماط سوريز خاصنا 600 غرام ولا 500 غرام. واحد الليمونه خضراء خديت غير وحده باسكو عندي الصفر ومحتاجين غير وحده في هاد لاسمان. وواحد الكونكومبر، يعني كيعطيو لك لي كورس جوست. هادشي ديال الياغورت وهذا راه هي داكشي اللي كناخذو حنا. المهم مراد خدا بزاف، ما عرفتش وين نحط له هادشي، مي فوالا فريغوري صغير ما عرفتش وين نحط له انا هادشي كله. دائما كيعمل لي لا ميم شوز. اوكي هذا دابا ندوزو نشوفو. هذا شفتو شنو فيه لي كيندر هكذا، كانوا برومو 3 وفيه 3 ديال لي كومبوت ديال سام. هادشي حتى هما كانوا برومو واقيلا 11 اورو لي 3 باك ديال الكومبوت. وهادو كانوا ما عقلتش البنات واش 6 اورو لا 3 اورو كيلك لي 3 جو كرو نتاع مارفيل. شنو هنا؟ هذا غران فري خديت من عنده لو بغي باسكو كيكون فري وكيكون قاصح زوين. خديت من عندهم هذا الفرماج هذا، حيت مراد الفرماج ديالو كيكون ديفيرون. حتى انا كناكلو عند الماكله هذا، كناخذوش كوم ديسير، حنا كناكلوه مع الماكله. ونورمالمون هو الفرماج كيمشي ديسير، مي حنا كناكلوه مع الماكله. فوالا خديت الفرماج تام والبغي. وخديت لي سبارج مي كانوا غاليين، كانوا ب 6 اورو. هاد القبيطه هادي وما لقيتهمش في كارفور. صافي خديت السيريال ديالي نيت ناخذو دابا في البوتي فيها الجو، وناخذو في البوتي مع ان ياغورت. لا خديت نوا داكاجون كاين في غران فريز زوين، داير 9 اورو و 67 مي زوين. صافي هذا بالنسبه للغران فري. اول مره ندخل غران فري ونخرج بكدا 50 اورو، والله الا اول مره في الحياه. باسكو خديت لي بابي تواليت ولكن ماشي هي هذا، كان باكي كبيره كنخليوها حنايا في الستوك. الوغ هذا اللي كنطلع وصافي. ناري الصومو شنو دار. لو اوكي دابا نجيو للمعقول. ما عرفتش فين نحط هادو حيت ما خاصنيش نخلط الميكات. هاد الساك هذا انا راه كنفرق بهاد السيكان هادو، المهم كتسولوني عليهم كنسى. هاد السيكان هذا فيه الزرق، فيه الاحمر، وفيه الخضر الكبير، وفيه الاورانج هو الكبير كاع. الاورانج راه عندي في الطوموبيل حيت كانوا فيه لي كوموند، كنستعملهم للتقديه وكنستعملهم لي كوموند كياخذوا لي كلشي. لقيت هادو اومو هذا الله داش
كان فيه واش لا موتي بري ولا ان اشتي ولو دوزيام 80%. خديتو باسكو جادور هاد الريحه. واحد نخلي لي واحد الماما كوم دابيتود، واحد ليك واحد لحبيبك، واحد اللي عزيز عليك. خديت هذا فيه 50%. هذا ماما ما درتلهاش ماكينه د الماعن ما بغيتهاش، الوغ خديتها راسي باسكو كنخلي ستوك. هاد لا ماركه هادي كتعجبني بزاف وكان فيها 50%. الوغ جي بري جو كخوا ان حيت باقي غندي جو بري ان. خديتو بنستعمل. جبرت هاد لي كانار هادو ديال الطواليت زوينين. سي ان جيل كضربيه بحال الشوكه برق وكيلصق. خديت منه جوج كانوا برومو. سينو خديت هذا البنات كان ب 12 اورو ولا 11 اورو. هذا غادي نديرو باش يمشي عليا ديك فرطوطو، حيت حليت له الشرج مخليتها ليله كامله مي ما مشى واقيلا كيلكوزان باقي كنشوفو. الوغ ندير هذا فيه دو وكيعطيوك وحده غراتوي. انا في البيت ولا في البيوت ما عنديش، غادي نديرهم في الصالون حيت صالون كبير. ندير واحد لديك الجهه وندير واحد في الكوزينه ولو تروازيام نخليه وانا، اولا نديرو لهي في الكولوار باش ما يهربوش لعندنا لهي في البيوت. نديرو سينو نسد الباب الصالون. هانتوما هذا لو دوزيام. جي بري لي نور ما كان فيه حتى شي تخربيقه ديال الصولد. هاد لي بي هادو كيعجبوني بزاف البنات، هاد لي بي غزالين. الوغ خديتو باش نمشيه مع هذا، مع هاد الداش هذا كيعطي نسمه زوينه اونصومبل صافي. سينو كان اجاكس هذا فيه ميزون بور اونتي باكتيري. كان ان اشتي لو دوزيام كيدوز موان 80% كيتقام لك بشي سنتيمات. الوغ جي بري دو فوا دو، واحد نتاع لي سورفاس تو لي سورفاس، واحد نتاع ميزون بور. لا ثلاثه خديتهم ميزون بور وواحد نتاع تو لي سورفاس بحال هكذا. اي ما شفتش واش دازو في البرومو ولا كاين نورمالمون خاصهم يدوزو. هانتوما كاين لي نور. خديت هادو باسكو كانوا مسدودين، حليت الكرتون وانا نجبرو. هذا اللي بغيت اللي ريحته زوينه. خديتهم جوج عاوتاني باغاي شي 80% في لو دوزيام. المهم هادو ديال البرودويات، هاد السويق ديال البرودويات وكلهم برومو. سينو هنا الدراري هاد لاكوش هذا ديال الدراري نتاع النحاس الا فزقولك ولا باش تيفيتي ديك التفزاك. كناخذ لسان دائما. ناري الروينه رونت ما باش نوري لكم. رونت هادو لي بوكيمون دمورات فين ما مشى يتبعوه. لي بونبون. البطاطا هذه ديال لا سالاد كنت محتاجاها باسكو عندي البطاطا من ضروري هذه ديال لا سالاد. اي اناناس محتاجه في لي غوسيت. اي الكابخ ولا كي سميتو لهذا وي سي سا كابخ محتاجه في ديك لي غوسيت. اي كنت محتاجه لانشو هدايا لي شالوت. عندي لي شالوت ولكن ما متاكداش بلي باقي طريين. ناري والله هادشي ما عارفه البنات. حلاوي الدراري. الماسك خديت الماسك باسكو هذاك الغليظ كيتوفيني. خداو دي شيبسي بوكيمون صافي. هادشي ولا بوكا محتاجاها في ديك الشيء في هذيك لي غوسيت صافي البنات. هادشي اللي كاين في لي غوسيت. وكاين لي بافي دو سومون. في لا غوسيت نحتاجو بافي دو سومون هذا اللي حيدت انايا 4 بافي دو سومون ومحتاجين 6 فيلين تاع لو بولي اللي باقي ما خديتهمش صافي البنات. هادشي اللي كاين. عييت الزينات اقسم بالله الا حتى عييت. شوفوا العرق الله يحفظ عييت. المهم نتمنى الفيديو ما يجيش طويل، وانا حتى الا جا طويل نحاول نحيد كاع ديك بلا بلا اللي ما كتنفع في والو نحيدها. المهم الغزولات عندي بامال د الجميع نجمع. الروينه رونت الدنيا. الوغ خاصني نجمعهم نحطهم هكذا في واحد الوكبه على ما نقي الثلاجه وعاد داك الساعات ندير. المهم الاهم عندي هو خرجت لي كوموند كلشي هذاك باش نكون بخي عاوتاني باش نخدم الاخرين ان شاء الله غدو المماته. هادشي اللي كاين باش غدا ما تبعنيش شي حاجه. اي فوالا الغزولات. المهم غدا سي اخر نهار ديال التخفيض اللي دايره لكم تاع 25%. بروفيتي بيان. انا نخليكم غادي نمشي ندير لكم مونتاج دابايا ونشوفكم ان شاء الله غدا سوا في لايف سوا في فيديو. المهم اللي غادي يكتب وتهلاو لي فراسكم. كنموت عليكم البنات. باي باي.